السلام عليكم، واش راكم؟ ça va يا خويا؟ ان شاء الله يا خويا نفرحوا، ان شاء الله نجيبوا la coupe ونفرحوها كاع هذيك الجزائر ونفرحوا ناس بير خادم. ان شاء الله ان شاء الله la coupe لينا ان شاء الله. هاد العام نفرحوا كاع هذيك ان شاء الله ويتنحاو كاع ان شاء الله ونفرحوا. شنو هذا؟ كاين فودي. Oh, page, la page, la page. Bon، السلام عليكم. كمناصرين جزائريين توجهنا بقوة من اجل مساندة الفريق تاعنا، الفريق الوطني خويا. حنايا من بكري معروفين جزائري، عندنا كما نقول لك نلبوا نداء الوطن في اي دقيقه. وان شاء الله la Coupe d'Afrique لينا، وكما قال خويا اللي فات يتنحاو كاع، مازال رانا شادين يتنحاو كاع. ايه صح، تباركم فوتينا ولا page تاعكم ديالها خويا. تشوف public كبير ساند الفريق الوطني قلبا وقالبا، وان شاء الله حتى ندو la Coupe d'Afrique، ما غاديش نولوا كاع. عيطي كامل. في الحومه ماشي هنا. وفي المطار. السلام عليكم. رايحين مصر ان شاء الله نجيبوا راكم ان شاء الله ونجيب. خولا. نهضر ولا معليش نهضر ولا؟ شكون؟ هذه في الحامس. هيا جوزي معليش. روح. هادو توام ها؟ توام هادو. انا رايحين ان شاء الله on va soutenir notre équipe. ان شاء الله on va ramener la coupe ونجيو ان شاء الله نصيبوا الجزائر خير من اللي راح. من هذا عرس تاع كمال كحالي على بالي. حنا on est famille fière dans le football. À chaque fois تبعوا الجزائر وين تروح، الجزائر الجزائر الجزائر، وان شاء الله تجيبوا la coupe ان شاء الله يا ربي، نجيو فرحانين bien sûr ان شاء الله. السلام عليكم يا ودي، ان شاء الله فيها خير. كي رانا رايحين هكذا ان شاء الله ندعموا الفريق، déjà راهم يكونوا اليوم اللي يكونوا عيال شويه، نروحوا نعطوا لهم coup de main، وان شاء الله ما نزيدوش نجوا حتى la finale ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي وفيها خير ان شاء الله. ميرسي. هيا. بالك واحد يتبع فيك مانيش عارف. اسمع. هنايا هنايا، ها هو هنا مقابل قدام سكاتو لابس ال bleu. هذا هو، حتى هو، هذا هو حلفونا. حتى هو. السلام عليكم، نشكر الشعب الجزائري ونقدم رسالة للشعب الجزائري ان المدرب جمال بلماضي اعاد الثقة للفريق الوطني، فعلا اعاد الثقة للفريق الوطني فعلا. نشكر جمال بلماضي الذي اعاد الثقة للفريق الوطني، وان شاء الله نلتف حول الفريق هذا، ولما لا ان ناتي بالكاس الذي انتظرناه مده 30 سنه. وان شاء الله نلتف حول الفريق الوطني وتكون لنا قوة افريقية ولما عالميه، انه يكون فريق الوطني تاعنا عالمي واننا نفتخر به، ونمشي ان شاء الله حول الفريق الوطني. وشكرا، بارك الله فيكم. السلام عليكم، السلام عليكم. ان شاء الله ما هذه المبادرة رانا رايحين كامل باش la qualification كيما كامل الجزائريين محلمين بها، ولا على بالكم ولا جبناها سي واحد ما يولي، هذوما كيما ما يهضروا كامل مربوحه ان شاء الله.